مساء النور والسرور عليكم جميعا. انا غنتسناكم حتى نجمع الاسرة كاملة ونكونوا عائلة كبيرة ان شاء الله باش نبداو ال live ديالنا. انا توحشتكم بزاف. الله يعطيكم الصحة. donc نتسناو حتى الناس تلتحق بينا حيت بزاف الناس في انتظار ال live. وان شاء الله هذا ال live يكون لقاكم بصحة جيدة وسلام باذن الله. vraiment كل الحب والتقدير لكم. انه ما شاء الله كنشوف كم هائل ديال الناس باغيين يعرفوا الحقيقة وباغيين تفسير وتوضيحات على المغالطات اللي كتمر وكنشوفها وكنتاسف على هاد المغالطات اللي كيمر الرأي العام والوطن العربي إلى غير ذلك. فوجب التوضيح. شكرا لقلوب الحب. انا كنحماق عليكم، تنبغيكم بزاف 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 بزاف. و قبل اي حاجة اولا وقبل كل شيء، بغيت نقول لكم انه انا فرحانة بزاف وما تصوروش الفرحة ديالي بالدعم ديالكم والمؤازره ديالكم ليا ووقفتكم معايا كلكم. يعني كل المغاربة ولاد بلادي، عرفت انني منكم وفيكم وكتخافوا عليا وما كتبغيوش ليا الاذى والضرر. كنقول لكم شكرا بزاف، شكرا لكل الدول العربية اللي اتصلوا بيا، ناس ما كنعرفهمش، امهات ما كنعرفهمش في الكعبة كيدعيو معايا وكيدعيو مع بناتي ومع الاسرة ديالي، الجالية المغربية المقيمه بالخارج، كلكم كنقول لكم شكرا بزاف. وفعلا هاد الازمة عرفتني قيمتي عندكم، وعرفتوا دنيا باطمه على اصلها، وعرفتوا دنيا باطمه من الداخل انها انسانه طيبة ومستحيل انها تأذي. وحبب ربي، انا فرحانة ان ربي بعد هذه الازمة حبب خلقه فيا، والله العظيم انه شفت واحد الحب من عند الناس double. الله يعطيكم الصحة والله يخليكم ليا، والله يخلينا لبعضياتنا دائما في وقت الشدة وفي وقت الفرح باذن الله. رغم انه ال live وصل 105 K، ما شاء الله العائلة بدات كتكبر. donc نبدا معكم. طبعا اولا وقبل كل شيء انا ذكرت الشكر ديالي لكم كاملين، الناس اللي قرابين ليا بصفة خاصة والناس اللي ما تنعرفهمش بصفة عامة، سواء داخل وخارج ارض الوطن، وحتى الدول العربية اللي تكلموا معايا، les artistes اللي تواصلوا معايا وهضروا معايا. كاين اللي ما دارش story، كاين اللي تواصل معايا الواتساب. كنقول لهم شكرا لكم كاملين. اللي تذكرني بكلمه، ولو بكلمه طيبه، ولو بابتسامه، ولو بنصيحه، كنقول لهم شكرا بزاف بزاف. الله يعطيكم الخير، وان شاء الله هاد الوقفة نردوها لكم في ساعة الخير، وما تكونش في ساعة اذى ولا ساعة ازمه، نردوها لكم في الافراح يا ربي والمسرات. الموضوع الثاني اللي بغا نطرق ليه هو شكري الخاص للقضاء المغربي اللي برأني من حساب حمزة mon bébé، انا والاخت ديالي، ابتدائيا واستئنافيا، ولا كلمة فوق كلمة القضاء. وما نقدروش نكذبوا القضاء لانه كاين اوراق وكاين احكام وما نقدروش نكذبوها، نكونوا كنكذبوا على انفسنا قبل كل شيء. فشكرا للقضاء المغربي اللي برأني من هذا الحساب اللي دار زوبعة كبيره، واتضح في الاخر ابتدائيا واستئنافيا اننا حنا، وانا والاخت ديالي، ما عندنا حتى شي علاقه. وانا غنقرا لكم دابا الحكم ديال القضاء، فيستحيل نضربوا في القضاء المغربي. كما نعاود نكرر لكم، لا كلمة فوق كلمة القضاء المغربي. ملي كيصدر قرار، يصدر حكم من محكمة ابتدائية ومحكمه استئناف، فهنا نقطه، رجوع للسطر. هاد الزوبعه هادي اخواتي اللي كتشوفوا فيا دابا، وهاد الفتنة في البلاد بدات بمؤامره محبوكه 100%، وكنسطر عليها بالخطوط الحمراء والعريضه. بدات بسكرينات مفبركه، بدات تحريض الصفحات على اليوتيوب، بدات تحريض موقع، بدات انه كيجيو ناس حدا المحكمة كتعطاهم مبالغ باش يضربوني الكرشي وانا حامله، وباش يشوهوا لي السمعة ديالي. بهذا الشيء باش بدات هذه الفتنة كاملة وهذه المؤامره، لان كنقول لكم مؤامرة وانا متاكدة منها. وهذه المؤامرة غنصدمكم بواحد الخبر، انه اللي كان سند ليا وكتصحابوه بارك معايا في المغرب على اساس انه سند ليا وكيبغيني، شنو غيتضح ليا في الاخير؟ انه هو اللي كيخرج اسراري وكيخرج كل اي حاجة كتقال عندي في الدار، فين مشيت فين جيت. كنت كنوقف غير ناكل شي حاجة كيوقف عليا واحد الموقع، كنقول اواه كيفاش يعرفوني انا كاينه هنايا. اتضح في الاخر انه كاين GPS في الطوموبيله ديالي الى غير ذلك. هذه مجموعة من الاسرار اللي نتوما ما عارفينهاش. علاش كنرجع نقول لكم مؤامره؟ يعني اللي كان سند ليا تسمسر فيا مع الطرف الاخر على قبل الفلوس، بينما الفلوس وسخ الدنيا. ولكن الغدر فين ممكن انه الانسان يخبع وجهه من الله سبحانه وتعالى. اوكي، غنمشيو للسيدة او الناس اللي داروا الشكايه، منهم واحد السيدة اللي كذبات الكذبة وتيقاتها. علاش كطلعت السيدة وكتقول لكم انا درت شكاية بالحساب؟ حتى لهنا حنا متفقين، درت شكاية بحساب حمزه mon bébé. واخ، يعني هي معينهاش فيا، هي ما دارتش شكاية باسمي باش تضرني او تدخلني السجن، وما دارتش شكاية باسم اختي، لا، هي دارت شكاية بحساب حمزه mon bébé. وفي الاخر الشرطة القضائية اتضح لها انه حنا هما حمزة mon bébé. لا يا ساده، غنكذبوا محضر ديال الفرقة الوطنية؟ لا، ميمكنش ليا نكذب الفرقة الوطنية. انا هذه غنحطها لكم في story من بعد غتشوفوها. هذه شكاية ديال هذيك السيدة اللي كتدعي انها دارت شكاية بحساب حمزة mon bébé. لا، هي اشارت بالاصابع لدنيا باطمه وختها، وانا غنذكر لكم السبب علاش دارت بيا الشكايه، انني انا وراء حمزة mon bébé. اسمعوني مزيان. وافيدكم ان مجموعة من الاشخاص يقفون وراء ما تم نشره ضدي بحساب حمزة mon bébé على تطبيق انستغرام، واخص بالذكر كلا من المسمات دنيا باطمه والمسمى واحد السيد اخر. ويرجع سبب هذا التشهير في حقي الى عدم دعوه المسمات دنيا باطمه الى حفل خطوبتي. تخيلوا السبب علاش دارت بيا الشكاية، ولاسباب شخصية اخرى. اولا انا ما عنديش بيك علاقة شخصية وما كنعرفكش، وانا كنت سباقه بالحفلات ولا انتظر من احد دعوه. كنت سباقه بالحفلات الفخمه لبنياتي، وكنت من الصواب والادب انني كندعو اللي معايا زملاء في الوسط الفني، وكانت هاد السيدة وحده منهم. انا من عادتي كنكبر بالناس، هادي هكا كبرت كنكبر بالناس، يعني ما عنديش علاقة شخصية بها. حتى اللي كان يعني كتتصل وهذا، كانت واحد البنت معايا، يعني ما عنديش علاقة بك شخصية باش تكتبي ولي اسباب شخصية اخرى، ما كنعرفكش. سمعتوا الشكاية؟ ماشي مشكل. هنا غنقول لك stop، لانه 4 سنين وانتي كتكذبي على الراي العام وانا ساكته. 4 سنين وانتي كتحرضي القنوات ومنهم صحابك اللي كطلعي وتدردكي معاهم وتشطحي، انا ساكته. وسنين وانا كنتعاير من موقع لا اتشرف بذكر اسمه في live فيه 151,000، لانه دون المستوى، واخا اللي كيسب ليا في الشرف ديالي وفي السمعة ديالي وفي عائلتي الى غير ذلك. كنت طلعت تغني معاهم واصدقاء ديالك الروح بالروح، وهيجتو ناس جاو حدا المحكمة كيضربوا لي انا في كرشي، واستغرب انه السند اللي كان معايا كانت تضرب الكرشي وكنت عاير وكنتهان وتعرضت لجميع انواع التنمر والحقره الى غير ذلك، والدفال بنادم تيدفل عليك حدا المحكمة، حشومه. هو كيتفرج. انا كنت كنحط علامات استفهام على هذا الامر حتى الاخر عاد غنكتشف مجموعة ديال الاشياء. كاع هادشي وقع ليا وعمري 4 سنين ما طلعت وشوشت على القضاء المغربي ولو بكلمه، بالرغم من انه تبرأت انا واختي ابتدائيا واستئنافيا، وهذا الشيء اللي غنطرق ليه دابا لانه كذبت كذبه اخرى وطيقاتها، وانا دابا غادي نمشي ونقول لكم الحكم ديال القضاء المغربي اللي لا كلمة فوق كلمة القضاء المغربي. انا استغرب هاد الناس اللي كيكذبوا الكذبة وكيتيقوها وكيبغيو يلصقوا فيك الحاجة بزز، بالرغم من انه الحكم كيقول حاجة اخرى، القضاء كيقول حاجة اخرى. وللعلم لانكم نتوما اخوتي يمكن كاين الناس اللي ما عارفينش القانون. انا حتى دخلت العالم المحاكم عاد استوعبت بزاف ديال الحوايج. انا ملي صدر في حقي حكم الاستئناف، واخا من بعد درت النقد. النقد هو مرحلة اخرى من بعد الاستئناف. كان طعن المحامي ديالي على قرار الاستئناف. من بعد كيدار النقد. النقد ماشي كيدينك بشي حاجة اخرى، لا، النقد يا كيدير لك ان هاد الطلب انه مقبول ولا هاد الطلب مرفوض، يعني كيأيد حكم الاستئناف، لا اكثر ولا اقل. حيت كاين اللي طلع وهضر وكيكبروا المواضيع وما عارف شنو. النقد ما كيدينيش بشي حاجة اخرى، لا، فقط اللي مبني عليه الحكم في الاستئناف كيأيدو النقد، لا اكثر ولا اقل. فانا ملي درت طلب النقد داروا لي رفض الطلب. لهنا ما عنديش مشكل، انا القضاء المغربي على راسي وعينيا، وانا انهم برؤوني من الحساب، هذيك بالنسبة لي الدنيا وما فيها، بالنسبة لي الدنيا وما فيها. انا غنقرا لكم ما جاء في حكم المحكمة بالنسبة للمتهمه دنيا باطمه بعدم مؤاخذة المتهمه. الله يخليكم سمعوني مزيان، حيت كاين اللي كذب الكذبة وتيقها فعلا وبغى بزاف يلصق فيا انا واختي انه حنا صحاب الحساب، بينما اكرر ابتدائيا واستئنافيا انا واختي بريئات من حساب حمزه مون بيبي. ما كندخلوا ليه، ما كنشروا فيه تصاور، ما كنبتزوا الناس، ما كنقتلوا ناس فيه، ما حتى شي حاجة، حتى حاجة. انا غنقرا لكم دابا الحكم اخوتي وانتم شهدوا. بعدم مؤاخذة المتهمه من اجل جنح المشاركة عمدا في عرقله سير نظام المعالجة الالية واحداث اضطراب فيه وتغيير طريقه معالجته وبث وتوزيع عن طريق الأنظمة المعلوماتية أقوال أشخاص وصورهم دون موافقتهم، وبث وقائع كاذبة قصد المساس بالحياة الخاصة للأشخاص بقصد التشهير بهم والتهديد وتصريح ببراءتها من أجل ذلك. شنو كيدير حمزه مون بيبي؟ هي كتقولوا انه كيشوه الناس ويحطوا فيه التصاور ويبتزوا فيه الناس، والناس وصلوا عائلات تشردوا، ناس ماتوا حيت ابتزوهم ونزلوا لهم تصاورهم، و حنا بريئات من هادشي، ماشي ديالنا. هادشي اللي قال القضاء، واش حنا غنضربوا في القضاء؟ لا يعقل، يستحيل نضربوا في القضاء. انا غنمشي لختي. بالنسبة للمتهمه ابتسام باطمه بعدم مؤاخذة المتهمه من اجل جنح الدخول الى نظام شي هذا الدخول الى نظام هو تدخلي في داك الحساب، ما كايناش. تبرأنا من هذا الشيء، حنا ماشي مالي الحساب، وحنا ما كنبتوش فيه تصاور وما كنشوهوش الناس وما كان هذا الشيء كله تبرأنا منه. ماشي حنا حمزه مون بيبي وما عندناش القين السري. هذا في الاستئناف، في الاستئنافيه الحمد لله تكتب لينا البراءة ديالنا بنفس هذا الشيء، وضاف انه ما عندناش القين السري، يعني ما كنقدروش ندخلوا لهذا الحساب، حنا ماشي ماليه. فحشومه وعيب وعار انه الانسان يكون كبير وعنده عقل ويبقى يضلل الراي العام ويبقى يكذب عليه طول هاد السنين ويبقى يتعنى بالقوة، يتعنى بالقوة يموت بالضعف. والقوي ما كيضرش، الضعيف اللي كيضر. القوي عمره ما ديما قلبه كبير، ديما الا تقالت في حقه شي كلمة الا كانت زوينة كتزيدو الثقة في النفس، الا كانت خايبة انا واثق في نفسي ما تهز فيا حتى شي شعره هذيك الكلمة، ولكن تهز فيا شعره الا كنت انا دايراها، ملفز كيقفز. ولكن انا ملي نكون ما دايرهاش، بالعكس 4 سنين كنقول لكم انا واحد الموقع نازل فيا ليل ونهار، وانا عارفه شكون اللي كيقول ليه هكا باش تبقى تنازل على كل 4 سوايع، ولكن ما كيهزو فيا حتى شي شعره، لانه كل ما يقال لا يهمني، ما كيعنينيش، حيت انا ماشي كما كيقولوا، donc ما كيعنينيش. الله يحسن العوان، كياخذ فلوس، خاصو فلوس، الله يحسن العوان. الا كان هذا غادي انا سميتي غتزيدو شوية د الفلوس باش يقدر يصرف على عائلة او هذا، ما عنديش مشكل، ولو انه في التنمر، ولو انه في كياكلوا في لحمي 4 سنين و5 سنين و6 سنين، ما عنديش مشكل. دخل على ولادك ووكلهم هذيك الماكلة، وملي طلع عند سيدي ربي. شوف شنو غتقول لي. وملي غنتلاقاو انا وياك تما، ديك الساعة شوف شنو غتقول الله سبحانه وتعالى. انا نقرا لكم بالنسبة لاختي ابتسام باطمه. بالنسبة للمتهم ابتسام باطمه، بعدم مؤاخذة المتهمه من اجل الجنح الدخول الى نظام المعالجة الالية للمعطيات عن طريق الاحتيال وعرقلة سير هذا النظام وإحداث اضطراب به وتغيير طريقة معالجته وبث وتوزيع عن طريق الأنظمة المعلوماتية أقوال أشخاص وصورهم دون موافقتهم وبث وقائع كاذبة قصد المساس بالحياة الخاصة للأشخاص بقصد التشهير بهم والتهديد والتصريح ببراءتها من أجل ذلك. غتقول لي دنيا علاش تزادتك 4 شهور في الاستئناف؟ انا غنجاوب. اول حاجة غنعاود نكرر لكم انه هاد الناس ملي بداو هاد المؤامرة بداوها بواحد الزوبعه، لا هما قادرين يعني كيفاش تم حبك هاد المؤامرة بامتياز. عرفتي خاصك تعطاهم شهادات في الخبث. مؤامرة بدات في سكرينات مفبركه، دازت قالوا قلتي، بدات شهادة الزور اجي يقول، بدات بناس حدا المحكمة كيتخلصوا باش يعايروا دنيا باطمه اختها والتفو والضريب في الكرش وانا حامله. شوف الانسانية اللي ما بقاتش والرحمة اللي ما بقاتش لهاد الدرجة، وانا ساكته وكنشوف. عشت كاع الظلم كنقول ماشي مشكل اسكت. عرفوا بانني انا مادة دسمة في الوطن العربي، لانه هما ما عارفينش لا اللي مشتكيين لا داك الموقع اللي كيكتب ولا غيره وغيراته، ما كيعرفوهمش في الوطن العربي عادي. يعني اذا فاتوا مطار محمد الخامس الله يعاون. فاستعملوا سميتي للضرر وتشويه سمعتي انا كدنيا باطمه، لانه شو غنقول لكم السبب شنو هو، حيت صوتي زوين. تخيلوا، حيت صوتي زوين وحيت جيت في واحد ال période درت واحد ال tour في الصحراء، مشيت للعيون ومشيت للداخله ومشيت لطنطان ومشيت للقليميم ومشيت. ذنبي هذا خاصني نتعاقب حيت انا صوتي زوين، ودار ليا مؤامرة حيت غنيت في الصحراء وحيت لبست الملحفه وليت كنمثل فوق الخشبة. فينكم من الله سبحانه وتعالى؟ فين غديروا وجهكم؟ فين؟ نرجع لكم الموضوع، نصلب الموضوع. ملي ابتدائيا تبرأنا من الحساب وما بقيناش حنايا مالي الحساب، والقضاء الله يجازيهم بخير برؤونا من الحساب انا واختي، شنو غيديروا الاخوان في الاستئناف؟ تخيلوا معايا فين وصلت بهاد الناس الجرأة. شهادة الزور، تشويش على الرأي العام، كبروها كبروها كبروها، زوبعة زوبعة زوبعة، ولا كلشي خايف من هاد الملف وراه ما فيه والو، ما فيه والو. قالوا حنا مالي، حنا ماشي مالي، ما فيه والو. ولكن كيفاش بداوها؟ بداوها بذكاء، الذكاء لواحد الدرجة ما تتصورش. غتقولوا لي داك الحساب مثلا مشيت هضرت شي نهار، انا فنانة كاع الناس كيدخلوا يهضروا معايا، هذاك الحساب تكلم مع مجموعة ديال الفنانين، بارك بزاف ديال الفنانين وجاوبوا قالوا لي الله يبارك فيك، وهضر مع بزاف ديال الفنانين. علاش بالضبط انا؟ علاش؟ وانا ما قلت شي كلمة العيب، ما هضرتش وما عايرتش نهائيا. كفاكم مغالطات وكفاكم كذب، لان انا 4 سنين ولا ساكته، دابا طالعه في 5 سنين. عمري شوشت على القضاء ولا طلعت للراي العام وقلت وتكلمت، كنقول لكم غير حقيقة من بعد غتبان باذن الله. تخيلوا انا 4 سنين دابا كنتعرض لكاع هادشي. ومؤخرا في الصيف تعرضت لمحاولة القتل، حيت واحد الصديق ديال هاد السيدة اللي دايرة شكايه، يوتيوبر، طلع في يوتيوب وكيقول لي: انت صافي خصك اللي قتلك. خاصني نتحيد من الساحة الفنيه. ما فهمتش علاش، علاش، علاش؟ واش ذنبي انا حيت غنيت على الصحراء؟ راه غنقولها امام الملأ، الصحراء مغربية وغتبقى مغربيه، شاء من شاء وكره من كره. حيت كنبغي بلادي غنبقى نبغيها حتى نموت. حيت كنغني على سيدنا، سيدنا تاج فوق راس اي واحد في الكره الارضيه. حيت صوتي زوين، ما داخله الجبهه، صوتي شهدوا ليه كبار الفنانين في الوطن العربي ووقفوا ليه وصفقوا ليه، وما دخلهاش جبهة للقمه العيش نمثل. No، انا ابا عن جد داكشي كيجري في عروقي، الحمد لله. من بعد كما قلت لكم غتزادني 4 شهور، حيت كانت 8 شهور وتزادت لسنه بشهادة الزور، حيت انا ما عليا حتى شي دليل اخوتي، حتى شي دليل انني انا مولات الحساب ولا دخلت لي ولا لقاو عندي ابتزاز ولا لقاو عندي تصاور ولا. اقسم بالله العلي العظيم، بحياة بناتي ما كاين شي دليل انني انا مولات الحساب ولا اختي مولات الحساب. تليفوناتنا ما فيهم والو، ماشي حنا موالي الحساب. ما لقاونا كندخلوا بالقن، ما لقاو عندنا تصاور د الناس، ما لقاونا كنبتزوا الناس، ما لقاونا حاطين تصاور الناس، ما لقاو شي نهار اننا حلينا داك الحساب من تليفوناتنا، ما لقاو حتى شي حاجه. يعني كيفاش كتكون عندك الجرأه؟ حيت القضاء داني انا على راسي وعينيا، ولكن القضاء برأني من الحساب اللي انت دايرة عليه هاد البلبلة كاملة ودرتي هاد الفتنه كاملة ونوضتي هاد الزوبعه كاملة في هاد البلاد، حيت ما عرضتيش عليا لخطوبتك. شوفوا السبب. انا تعرفوا ان بنادم عينو فيك وصافي. استغرب، والله العظيم استغرب، كنشوف بلدان اخرى كيفاش كيهزوا ببعضياتهم، حنا كيجي واحد يبدا يشوه فيك حيت انت وصلتي لواحد صغير في السن، وصلتي لواحد المرتبه، توسمتي من عند سيدنا بجوج الاوسمه في واحد الظرف وجيز، درتي بلاصتك مع الناس داخل وخارج ارض الوطن، درت صافي خاصك تهرس. كتجي وحده خاصها تحيدك تمحيك. وصلوا لدرجة القتل. انا بين كنقول لكم وصلت القنطرة ديال القنيطره، جات بيكوب هكا والحجرة هكا جوج اللور شيروا عليا بها، جات في الزجاجة الفوقانيه. كون جات ليا فوجي كنت قلبت الطوموبيل، كون راني مت، الله يعاون. في قنيطره دخلت في station بقيت فيها حتى ل5 الصباح، حتى الناس فاقوا حلوا بداو الناس غاديين جايين. علاش انا؟ علاش ديروا لي؟ علاش تحقروني هاد الحقره؟ علاش توليو معرضيني للقتل؟ علاش تابعيني في حياتي، ما مخليني نكبر هاد البنات؟ وليت كنغني ونرجع عند بناتي، عطاوني اتساع. كاين اللي متاهن التنمر ومتاهن السب والقذف والشتم، كتقول قال فيا، قالت ليا ما عرفت شنو، نعتها بحيوان. انا عمري ما نعتها بهاد النعوت، عمري ما. والغريب في الامر انه اللي عندها معاه مشكل وتقالت لها ديك الكلمة وتوجهات لها من شخص اخر، كتمشي حتى لعندو فين ساكن وما كديرش بيه شكايه. يعني هذا الشخص عينو فيك حتى بالرغم من انك ما قلتي والو. انا هاد السيدة عمري عايرتها ولا عمري قربت ليها ولا عمر اختي عايرتها ولا كتعرفها. كل المشتكيين في هذا الملف ما كنعرفوهمش، ما عندناش علاقة شخصية بيهم نهائيا، واتهمونا اننا اصحاب الحساب وداروا مؤامره. والحمد لله ان القضاء المغربي برأنا، حنا دانينا بشهادة زور، وحسبي الله ونعم الوكيل في دوك اللي شهدوا شهادة زور وما عارفين راسهم شكون. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في اللي بدا هاد المؤامرة واللي ترأسها واللي حبكها. وكل اللي كانوا متضامنين وكل هذوك اليوتيوبرز والموقع وغيره وغيراته. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم الى يوم الدين. وانا الحمد لله اني كنعس وضميري مرتاح. نتحداكم تكونوا كتنعسوا وما كتحلموش كوابيس انكم كتظلموا الناس، تعداو على الفقير وتعداو على شي واحد طلع شوية في ال niveau خاصو يتهرس، ينزل، يتحيد من الساحة الفنيه. علاش نتحيد من الساحة الفنيه؟ انا بالروح بالدم معاكم، واقولها امام الملأ. اذا وقعت لي انا شي حاجه، لانه وليت كنتهدد بالقتل، وليت كنتهدد انه طوموبيلتي اللي عطيتها شي حد وهذا وداها غير بلاصة، وهذا انه غير تحط فيها مخدرات لداخل، والى والى والى. راه هاد الناس اللي حبكوا هاد المؤامرة راه هما اصحاب هادشي، وصحاب اليوتيوب اللي كيطلعوا صوت وصوره وكيدعيو عليك ويدعيو على بناتك ويدعيو على امك ويدعيو على بواك وياكلوا في جلدك وياكلوا في لحمك، والحقره والتنمر الى غير ذلك. هاد الناس هادو كاملين، والموقع زيدوهم عليه، داك الموقع تا هو موقع الفاسد تا هو نضيفوه ليهم. هاد التخليطه كاملة هما السبب. انا دابا شهدت فيكم المغرب كامل والوطن العربي كامل والجاليه المغربية كاملة، لانه انا وليت كنتهدد بالقتل لا في تليفوني لا في الزنقة، وليت طوموبيلتي باقا كتحط محطوطة كتصايب، كنت غنتقلب في طريق قنيطره. شنو ذنبي انا؟ شنو درت انا؟ غير سؤال، شنو درت انا؟ بغيتو تلصقوا فيا حساب بزز انا واختي، القضاء برأنا منه، الله يجازيهم بخير. شهدتو شهادة الزور باش حنا ندانو، ما عنديش مشكل، الحمد لله على قضاء الله وقدره، ما عنديش مشكل. ولكن انا عند الله كاين حقي، ما عنديش مشكل، حقي انا واختي اللي دوزت عام بشهادة الزور. نقولوا انا ما حملتونيش، اختي مالها مسكينه، خشيتوها في الزوبعه. بلاتي نقرا لكم المحضر باش ما تقولش لكم لا انا اختها ما قلتهاش، لا لا بلاتي. كما افيدكم ان مجموعة، هذا محضر عند الفرقة الوطنية، خرجوا يقول لهم لا. وافيدكم ان مجموعة من الاشخاص يقفون وراء ما تم نشره ضدي بحساب حمزه مون بيبي على تطبيق انستغرام، اخص بالذكر. هذه انا، لا اختي دارتها هي المسيرة. كما افيدكم ان مجموعة من الاشخاص يسيرون ذلك الحساب، وهم المسمى شي سميات ديال شي دراري عمري سمعتهم ولا شفتهم ولا كنعرفهم، والمسمات ابتسام باطمه، والمسمات كذا كذا كذا، مجموعة ديال الناس بلا ما نذكر الاسماء ديالهم. حتى هي اختي شي هنا. اما السيد اللي قال لها اختي راه هاد المحادثة اللي غتبداي بها هاد الزوبعه راه مفبركه اختي، راه عطاها لك هاكر اللي كتواصلي معاه. قالت لي اجي كشاهد، بغيت تخشي في المحضر، تا هو ضرب سنين ديال الحبس ظلما وعدوانا. كتعداو على الناس ظلما وعدوانا، تعداو على الفقير، تعداو فين غاديين بهاد الطغيان؟ انا سؤال، هذا راه ماشي قوة، هذا راه انسان ضعيف اللي كيدير بحال هكا، خاصو طبيب نفساني في اسرع وقت، حيت كيولي خطر على المجتمع. علاش يدير فتنة في البلاد ويتضح في الاخر انه هاد الناس كاملين ما دايريش هادشي، راه تشكل خطر فعلا. الله يحسن العوان، والله كنشفق على هاد الناس اللي بحال هكا، كنشفق عليهم. عجز لساني على انني نتكلم ولا نقول شي حاجة. كنتمنى حاجة اخرى من البرامج العربية. من هذا المنبر كنوجه واحد الرسالة لواحد من البرامج العربية. اللي كان مجموعة ديال الناس كيتمناو غير يبركوا في داك الكرسي باش يهضروا معاهم. في طريق دنيا باطمه ولاو تيبركوا تيهضروا. رجاء يا ايتي بالعربي، اذا حابين استشاره قانونية او اي استفسارات عن ملف دنيا باطمه او ملف حمزة mon bébé اللي ما كيعنيناش، وهادشي قالوا القضاء، حيت كاين باغيين يلصقوه بزاف. حنا عندنا حكم من المحكمة ابتدائيا واستئنافيا ان حنا ماشي حمزة mon bébé، وما كندخلوش ليه وما كنقتلوش الناس فيه وما كنبتزوش الناس الى غير ذلك، وما كنشردوش عوائل وما عندناش القين. هادشي قالوا القضاء. طلعي كذبيه، طلعي ضربي في القضاء. راه زدتو فيه، وصل السيل الزبا، زدتو فيه وكثرتو فيه، كثرتو من الحقره والطغيان والكذوب على الراي العام وتضليل الراي العام. وكتمشيو البرامج ديال برا ما عندكم تبيهم حتى الصيله وما كيعرفوكمش كاع، وتبداو تجبدوا في سميتي وتشويه السمعة. نتوما فين غاديين بهادشي؟ انا بغيت نعرف فين. بركة من الكذوب. درت شكاية بالحساب، درتي شكاية بينا بالاسم، ها هي عند الفرقة الوطنية وغنحطها لك في story. بركة من الكذوب، حنا ماشي صحاب الحساب. شاء من شاء وكره من كره، وبحكم محكمة ترفض ليا طلب ديال النقد، ماشي دانوني فشي حاجة انا ولا اختي، non. تأييد الحكم استئناف، يعني حتى هما مبرئين من الحساب، يعني حنا باقيين مبرئين من الحساب، حنا باقيين مدانين غير في شهادة الزور، لا اكثر ولا اقل. ما عايرنا حد، ما عندنا صله بهاد الناس كاملين ولا عمرنا عايرناهم، ونتحداهم يجيبوا لي غير كلمة انا معايراهم فيها هكا صوت وصوره، افلانه انت فاعله وتاركه، حيت ما عرضتش عليا الخطوبة. استغرب والله العظيم استغرب. المهم نقدر نقول لكم انها مؤامرة محبوكه بامتياز. درسوها دراسة من الطراز الرفيع، يعني هذا اللي درسها واو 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 واو. وعلاش؟ حيت غنيت في الصحراء، حيت صوتي زوين وغنيت على الصحراء وعلى سيدنا وعلى بلادي. انا ماشي ذنبي، انا كنقول الصراحة. انا مواطنه مغربية قبل ما نكون فنانة، راه كنتسطع على بلادي ونتسطع على سيدنا ونتسطع على الشي القضاء المغربي، واخا يقول لي عندك 5 سنين. انا كنتسطع على بلادي، حتى حاجة ما غتكرهني في بلادي. قضاء على راسي وعينيا، اي حاجة يقولها ما كايناش كلمة من فوقه. وكيف ما قال حنا ماشي حمزة mon bébé، فلا كلام فوق كلمة القضاء. مبرئين استئنافيا وابتدائيا، وحنا دابا مدانات، واختي دخلت الحبس بشهادة الزور. اجي تيقولي وجيت تقول هكا باش مشات هاد المؤامرة. مع الاسف انا بغيت حقي، ما كنطلب حتى شي حاجة. ايتي بالعربي، الا بغيتو استشاره قانونية اتصلوا بالمعني بالامر اللي المحامي ديالو بامكانه يعطيكم استشاره قانونية فيها كل المعطيات، بلا كذوب بلا زيادة بلا تشويه سمعه بلا نقصان، لانه هو اكثر انسان مطلع على الملف، كيعرف خبايا الملف ودارس الملف ويعرف تعليل الملف ويعرف حكم المحكمة ويعرف غيره وغيراته. مش شخص اخر صديق الجهة الاخرى ويعطيكم معطيات. رجاء وشكرا. هذا يسمى تشويه السمعة، وهما هذا هو هدفهم. علاش؟ راه انا باقا كنتسائل علاش. اقسم بالله العلي العظيم من 4 سنين وانا كنتسائل علاش، وكنقول الحمد لله على قضاء الله وقدره وانا باركه. ولكن باش تولي بنتي تجي عندي مسكينه من المدرسة وتقول يا ماما علاش كيعايروك في اليوتيوب، ما كنعرفش واش نجاوبها. كنقول حبيبه هذا الظلم، الحمد لله. كتقول لي مسكينه الحمد لله وكتمشي. ما بقات رحمه، ما بقى انسان عنده ضمير ولا احساس وحتى حاجة. هادشي 4 سنين وانا كنستغرب. الحقره والتنمر الى غير ذلك. كل ماشي مشكل، سكتي، ما تشوشي على قضاء، ما تخرجي وتكلمي. عائلتي كتسب، اختي دخلت للسجن بشهادة زور، حنا ساكتين كنقول ربي يدير لينا شي تاود الخير. وانا فرحانة ولو انني مدانه، انا متاكدة انه مبردش لكم القلب، لانه هاد الادانه شهادة الزور، انت عارفه وانا عارفه وكلكم عارفين انها بشهادة الزور. حنا دانينا، ما عندنا حتى شي دليل في التليفون ديالنا، لا انا لا اختي، حتى شي دليل. دانينا بشهادة الزور. والقضاء المغربي اللي كنشكرو من هذا المنبر، كنقول ليه شكرا ليك جزيل الشكر انك برأتينا من الحساب وقلتي كلمة حق، ولا كانوا هاد الناس كلاونا. بركة من الحقره، بركة من الكذوب، بركة من البهتان، بركة من الطغيان. هذا راه طغيان. عرفتي لو واحد يكون طاغي، عرفتي اخرته كيفاش كتكون؟ اتقوا الله في انفسكم، اتقوا الله في انفسكم، وعند الله تلتقي الخصوم. انا عمري غنسمح لكم لا دنيا ولا اخره، وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم. في كل نهار انا بكيت، وفي كل نهار امي بكات، وفي كل نهار اختي كنت ما كنقدرش نعس على الناموسيه، كنقول لا ما نعش اختي، ما نعش مزيان، وحامله وكنبقى باركه في الليل، كنعس باركه، كنقول حيت اختي ما نعش مزيان. تعديتو علينا، الله ياخذ فيكم الحق. تعديتو عليا وعلى بناتي وعلى اختي وعلى بنت اختي وعلى امي وعلى با وعلى كاع الناس اللي كيبغيونا. كل دمعه نزلت من عيون هاد الناس اللي تيبغيونا وهاد الناس اللي تيتفرجوا فينا حبا وكيدعيو معانا، كل دمعه انا بغيت ربي ياخذ فيكم الحق وتهزوا الذنوب كل كاع هاد الناس وناخذ حسناتكم. الا عندكم شي حسنات، انا عارفه ما عندكمش، حيت ما عندكمش القلب اصلا باش يكون عندكم حسنات. حاجة اخرى اللي ما قلتهاش لكم، الراي العام، هاد الناس اللي كيطلع ويقول لك انا لا، انا فقط الانسان مدان، هذا بردني وخدا لي حقي، ما نبغي لحد الحبس. كيف يعقل ما تبغي لحد الحبس وهذاك الشخص عارف انه انا الا تزادتني شي شكاية اخرى ولا هذا اعتقال، ودرتو شكايات كيديه في كل انحاء وشتى المدن المغربية باش دنيا باطمه تعتقل. ما فهمتش علاش كتعطيو الراي العام والناس وجه وانتم عندكم وجه اخر في الكواليس. لان عيت وانا ساكته وشاداه هذا الله، ما بغيتوش تزكاو، ما بغيتو تسكتوا، ما بغيتو، كنقول حشومه اليوم غدي يسكتوا، اليوم غدي يسكتوا، ولكن صافي الصبر كيدبر. وانا انسانه، انا ماشي حديد، ما عنديش قلب وما عنديش احاسيس وما عنديش عائلات، انا انسان صبر كنحس فعلا. انا نصبر، انا انسانه صبوره لابعد الحدود، انسانه قوية لابعد الحدود، ولكن ما كنصبرش على الحقره، ما نصبرش على الكذب والبهتان. او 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 مجندين صديق ليكم هذاك اللي في ميريكان، هذاك الفاسد، اللي كيهضر على الفساد هو اكبر فاسد، وطالع يهضر 4 سنين هادي ويحل فمه على اساس انه فاهم الناس كاملين ما فاهمينش. هو ما كاينش شي كلمة ممكن انها ولو انها كلمة تكون في حق واخا ولو خايبة، ما غتكون خايبة، غتكون زوينة عليه. يضرب في القضاء ويعاير في القضاء المغربي، القضاء المغربي بزاف عليك، ويعاير فينا وياكل في لحمنا ويتنمر، وانت صديقته. مالي ما مشيتش درت بك الشكاية، قلت لهم لا راه كانت دايرة حفلة هي وياه وكيشطحوا وكيردحوا وهي اللي كتقول ليه شنو يقول. مالي ما درت انا هاد الحالة. على حنا الا كنا باركين حدا شي حد وقال كلمة تحسب علينا حنا، في كاين هادي. Bref، كفاكم كذب، كفاكم بهتان، كفاكم تعدوا، كفاكم حقره، كفاكم تنمر، كفاكم تهضروا على الناس وانتم اسوأ من السوء. ها كفاكم شكايات كيديه، كفاكم شهادة الزور، كفاكم. راه ملي غتلاقاو عند سيدي ربي اش غتقولوا ليه؟ راه انا هذا هو السؤال ديالي. ملي غطلع انت وانتيا اللي كنتو سبب في انكم دخلتوا فلانه وخليتوا بنتها مسكينه برا وما كتشوفهاش عام، ولا انا اللي حاولتوا انكم تهرسوا لي ال carrière ديالي وتسدوا عليا وما نمشيش. راه واخا ما نمشيش، راه هنا كنقول لكم بالروح بالدم، جيت ودرتوا ليا كاع هادشي وانا اللي خدامه الحمد لله برضات الوالدين ورضا الله سبحانه وتعالى، حيت النية الزينة. بهاد الازمة هادي على فكرة نتوما اللي درتوا هاد المؤامرة راه كنتو غير سبب، كنتو غير سبب فقط، يعني ما تدسروش، كنتو السبب انه تقلب الموازين وربي يحبب فيا خلقه ال double وال triple. ما نعاودش لكم كيفاش الناس ولاو كيبغيوني عكس اشخاص اخرين، والحمد لله انا فخورة بهذا الشيء. مدانه ظلما وعدوانا بشهادة الزور، وفخوره انني ماشي مولات حمزة mon bébé، انا واختي، والقضاء برأنا الله يجازيهم بخير، وراسي مرفوع ونعس مرتاحة، ضميري مرتاح في الليل. ظلما وعدوانا بشهادة الزور. حنا القضاء ديالنا طبعا ملي كيجي واحد يشهد وهذا صافي الشهادة كتمشي عليك، واخا ما يكونش شي دليل ملموس ولا يلقاو عندك شي حاجة، لانه حنا راه تليفوناتنا ما فيهم حتى شي حاجة لنا لاختي، حتى شي حاجة كتدل على انه حنا داخلين القن ولا حنا لقاو عندنا ولا حنا مالين الحساب والو، ولا حنا عايرنا ديك السيدة والو. الحمد لله كنشكر القضاء المغربي على انه برأنا، وانا دابا راسي مرفوع وفخوره والحمد لله اننا كمواطنين مغاربة. انا قبل ما نكون فنانة انا مواطنه مغربية بنت الشعب، وبامكاني نستافد من العفو الملكي. الله يخلي لنا سيدنا والله ينصره ويخلي لنا بلادنا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انا تانا بنادم وتانا مواطنه بحالي بحال هذا الشعب، وبامكاني انني نستافد من العفو الملكي. الله يجازيه بخير سيدنا. و كنبغي نشكركم كاملين ونقول لكم شكرا بزاف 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 على الوقفة ديالكم، لا معايا لا مع اختي. يعني والله ما عرفتش شنو نقول لكم، كلمة الشكر هذه قليله في حقكم بزاف بزاف بزاف. الله يحفظكم ليا ونردها لكم في وقت الفرح والمسرات. ما بغيش انكم تمروا بحال هاد الازمة وبحال هاد الحقره وبحال هاد نهائيا. ما بغيش انكم تكونوا طيحوا مع ناس قدروا انهم يديروا بحال هاد المؤامرات، وقدروا انهم يضللوا الراي العام، وانهم يبقاو يشوشوا على الناس ويوصلوا لهم الكذب ويمشيوا لموقع يعني ما عندوش حتى الضمير، ويبقى يمرر في مغالطات فقط من اجل لقمة العيش. مجموعة ديال الاشياء، بايع ضميره على قبل فلوس. اش غتقول لي هذا؟ كيفاش غتحاور معاه؟ مستحيل انك حتى يوقف حداك. وكيفاش هاد الناس قدروا انهم يديروا هاد الشيء؟ لو عين بين زعما امام الملأ، ومع دي عصابة امام الملأ، ها وحنايا القضاء مبرأنا وكيلصقوا فينا بزز، يعني هكاك عين بين باغي يلصق فيك على كلمتك تاع اعلام القضاء المغربي. حاشاك ومشاك تخرجوا وتكذبوا انكم ما درتوش بينا شكاية مباشرة هكا بالسميه بالصبعان. دنيا باطمه وابتسام باطمه ما حضرش الفرقة الوطنية يشهد، وانا غنحط هادشي في story. يعني الشكاية ما دارتش حمزة mon bébé، دارت دنيا باطمه وبختها انهم هما حمزة mon bébé، ما عرضتش عليا الخطوة. وحكم المحكمة الابتدائية والاستئناف بانه حنا ماشي مالين الحبس mon bébé، وما عندناش القن وما كندخلوش وما كنبتزوش الناس وما كنديروش تصاور وما كنديروش وما كنديروش وما كنديروش وما كنديروش. وتليفوناتنا ما عندنا حتى شي دليل، كاين حتى شي دليل، تليفوناتنا خاويين من انه حنا صحاب حساب وحاطين ودايرين وفاعلين وتاركين. الا غتحاسبني حيت شي نهار جا كتب ليا ولا هذا، حاسبوا الفنانة كاملين. حساب كان كيهضر معاه المغرب كامل، وما قلتي انه حنا مواليه وحنا كنزلوا فيه. القضاء قال لك لا اختي، هما ماشي هما، ما عندهمش ال mot de passe، ما كيدخلوش ليه، ما كيشوهوش الناس فيه. يعني سيري قلبي على حمزه mon bébé، انا كنقولها لك، سيري قلبي عليه، قلبي على هذا اللي حط لك ما عرفت شنو داكشي في حمزه mon bébé وما عرفت شنو داكشي، سيري قلبي عليه. راه حنا راه برأنا القانون، راه كلمتك ماشي فوق القانون، لا انت ولا غيرك فوق القانون. ودانينا بغيتو ولا كرهتو يا صحاب المؤامرة، دانينا بشهادة الزور. من غير تبارك الله دوك التحريضات اللي كتحرضوا والتنمر والضرب والعنف والقسوة، والرحمة ما كايناش، والشفقة ما كايناش، تمرير مغالطات، وتعيطوا البرامج عربية ما كيعرفوكم حتى فين نابتين، كيعرفوا دنيا باطمه وتقولوا ما عرفتي دنيا باطمه. انا نحشم بعدا، واحد ما عارفنيش نعيط ليه نقول ليه فلانه راه بصفتك شنو، بصفتك شنو، بصفتك شكون انت. وداك الموقع تاويا اشفق عليكم، اقسم بالله، اقسم بالله انا يكفيني الى شي حد اخر تكفيه الادانه، انا يكفيني حبكم ليا، يكفيني حب المغاربة والامهات اللي كيدعاو معايا من الكعبة ويدعيو في الظالم. هادشي شنو هزيتو؟ انا داني 7 عام، نتوما دانيتو حياتكم كاملة امام الله سبحانه وتعالى، محكمة الفوق. عرفتي الادانه تاع المحكمة الفوقانيه، المحكمة الالهية. وفي الايام المقبلة اقسم بالله لا غنشوفكم كدوزو من اسوأ من داكشي اللي دوزتوني منه، حيت ربي ما كيبغيش التعدو، ما يبغيش الظلم نهائيا. اخيرا وليس اخرا، كنبغي نشكر القضاء المغربي، شكرا لكم جزيل الشكر لانكم برأتونا من هذا الحساب اللي هاد الناس 4 سنين وهما باغيين يلصقوه فينا بزز، واتضح انه حنا ما لا من بعيد ولا من قريب كندخلوا لهذا الحساب ولا كنشروا فيه ونبثوا فيه التصاور ديال الناس ولا نشوهوهم ولا نهددوهم ولا نبتزوهم ولا غير ذلك. هادشي كله غنزل لكم في story باش تشوفوه، ولا كلمة فوق كلمة القضاء. ولا استفسار او توضيح انه بعد رفض الطلب في محكمة النقد التي ايدت حكم محكمة الاستئناف بمراكش، كاينين مجموعة ديال المحطات او الخطوات باقي ما ساليناش. انا كنطلب حقي، باقي ما ساليناش، باقي غنطلب حقي ونناشد ونغوت بصوت عالي ونقول انا بريئة، انا واختي من هذا الحساب، ماشي انا اللي قلت ولا انت اللي قلتي ولا الكذابين، لا، القضاء المغربي اللي كنشكره جزيل الشكر. شكرا ليهم، شكرا للنيابه العامة، شكرا لكلشي كلشي كلشي كلشي، الامن الوطني، كلكم كلكم كنقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف. يكفيني هاد البراءة ويكفيني حب هاد الناس، ولو انني ندان بشهادة الزور اللي جابوها هاد الناس ما عنديش مشكل، ولكن الحمد لله انه كاين مجموعة ديال المحطات من بعد رفض الطلب، كاين اعاده النظر، مجموعة ديال الاشياء. وكنتمنى انه صوتي يوصل وانه ناخذ حقي، لانه فعلا تعرضت لمؤامره ما يمكنش تخيلوها، ما يمكنش تصوروها، الحقره ما يمكنش تخيلوها، ما يمكنش تصوروها. تعرضت للتهديد، للقتل هكاك في الطريق. فقط هادشي اللي بغيت نقول لكم. وحاجه اخرى، انا كما كنقول لكم اخيرا وليس اخرا، بغيت نوجه واحد الرسالة للاب ديالنا الروحي، واللي ما تعلمناش منه الحقر، تعلمنا منه نساعدوا المحتاج ونوقفوا مع الفقير، وتكون عندنا شفقة وتكون عندنا رحمه وتكون عندنا ضمير، اللي هو سيدنا الله ينصرو. لانه عييت الصراحة، هاد الناس ما بغاوش يخلوني في حالي، وذنبي انه انا صوتي زوين، معروفة عربيا، صغيرة، واخده جوج من عند سيدنا الله ينصرو، وغنيت على الصحراء، بلادي في الصحراء، لبست الملحفه. هذا ذنب، ما عرفتش شنو الذنب اللي دايرة انا، باقا ما عرفتش. شي حد يقول لي انا شنو داير. ها حمزة مون بيبي برأنا من القضاء. يعني علاش هاد الناس دايرين هادشي؟ غير انه كيشوهوا بسمعه وحده كانت رافعه رايه البلاد، فين ما مشيت شوفوا سمعه بلادي، وانا عندي غيره كبيرة على بلادي. يعني ملي وليت ملي كنهضر مع ناس مثلا من الخليج او غيره، كيقولوا لي منين نتيا، كنقول لهم من كازا، كيقول لي ولكن فين كنتي، كنقول لهم كنت عايشه في مراكش. اللي كان فيها داك الزوبعه وداك. علاش هو هاد البلاد بحال هكا؟ هذاك الموقع الفاشل، انا ما فهمتش كيفاش مخلينك بحال ال rideau حتى لدابا وانت كتشوها في هاد البلاد، ما فهمتش. استغرب الى الناس كيدخلوا للسجن على السب والقذف والشتم، انت راه اجرام، انت وغيرك والناس اللي محرضينك وغيرك وغيراتك اللي في اليوتيوب، نتوما مجرمين كذابين طغاة مشوشين على راسكم وعلى الرأي العام وعلى البلاد وعلى يعجز اللسان عن وصفكم الصراحة. بغيت نقول واحد رسالة لسيدي صاحب الجلالة الملك محمد السادس، مولاي صاحب الجلالة الملك محمد السادس ملك المغرب، حفظكم الله وسدد خطاكم. بعد تقديمي لفروض الطاعة والولاء مشفوعة بأسمى عبارات الولاء والإخلاص الرائعين والدعوات الصالحات لحضرة مولانا وسيدنا جلالة الملك محمد السادس، نصرك الله وحفظك بما حفظ به الذكر الحكيم وأقر عينك بولي عهدك المولى الحسن. وجد الله أجرك بشقيق مولاي الرشيد وسائر أفراد أسرتك الملكية الشريفة. أنا دنيا بطمة، رعية من رعاياك الأوفياء، أن تتفضل وتشملني بعفوك وأن ترحمني وترحم بناتي وترفع عني هذا البلاء. أنا عزيز بالحجر، عييت حجرة وبناتي عياو، باغا نربيهم في سلام. عييت ولاد الناس تعداو عليا وتعداو لي على اختي وتعداو لي على سميتي وتعداو لي على صوتي وتعداو لي على كلشي. هاد الناس الظالمين، انا ما كنطلب والو، كنطلب عفوك سيدنا وكنطلب حقي. لا اكثر ولا اقل. وبكائي مش ضعف، وانتم يا اصحاب المؤامرة على دراية بهذا الموضوع. انا اقوى ما تخيلون، ولكن ويلكم من رب العالمين. فين غتهربوا من الله سبحانه وتعالى؟ انا ضميري مرتاح لانه ما داير والو، اختي ضميرها مرتاح مسكينه، الله يجعلها لها مغفرة الذنوب لا اكثر ولا اقل. ولكن ويلكم من رب العالمين، فين غتمشيو من رب العالمين وعندكم العزيز عليكم؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم يا اصحاب المؤامرة، من كبيركم حتى صغيركم. وشكرا جزيلا لكل المغاربة، كنحماق عليكم. شكرا لكم خوتي لانكم وقفتوا معايا، عمري نسى وقفتكم. وشكرا جزيلا للقضاء المغربي النزيه اللي برأني انا واختي ابتدائيا واستئنافيا من هذا الحساب المشؤوم اللي صحابو هما واقيلا اللي دايرين الشكاية، هما صحابو قادينو وصايبينو وبغاو يتعداو على الناس. وهذا المحضر اللي كيكذبوا كيقولوا ما درناش شكاية فلانه وفلانه، دنيا باطمه وقتها، ها هو المحضر، هاد الفرقة الوطنية ما داروش شكاية بالحساب بدنيا باطمه وختها. اللي دخلني في هاد الزوبعه ودخلنا في هاد المؤامرة الله ياخذ فيه الحق. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. واخيرا شكرا لصاحب الجلاله انه متعنا كمواطنين كمواطنين مغاربة كلنا سواسية بالعفو الملكي. والله يحفظه ويحفظ بلادنا ويحفظ صحراءنا المغربية. وكنحماق عليكم كاملين، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. bye bye. كنتمنى انه الصورة وضحات بالدليل والبرهان وبكلام القضاء اللي ما كاينش كلمة فوقه. ونتمنى انني وصلت تفسير وتعليل صحيح، ووضحت لكم انه كل ما يروج اشاعات ومغالطات. وحسبي الله ونعم الوكيل في هاد الناس اللي داروا هاد الزوبعه وفتنة في البلاد، وحسبي الله ونعم الوكيل في هاد الناس اللي ما عندهم لا شفقة ولا رحمه. وكل من كيادي اخوه المسلم كنقول ليه الله ياخذ فيك الحق. وكنحماق عليكم، حقنا عند الله سبحانه وتعالى. وانا متاكدة كما قلت لكم باقا ما ساليتش، انا حقي عمري من حنا علمنا سيدنا وعلمونا جدودنا ان حقنا نقوروه حتى ناخذوه اذا كنت مظلوم. وانا اذا ظالمه هاد الناس الله ياخذ فيا الحق يا ربي. والى هما ظالميني بغيت العلامة تبان في الايام المقبلة يا ربي، وعيشهم ربي ضعف ما تمنوه لينا وما عيشونا فيه. شكرا لكم بزاف بزاف، كنحماق عليكم.